خصهم يعرفوا بان الشرطي والدركي ولا البومبي ولا القوات المساعدة راه مادام راكب في الطوبيس عساس تينزل، لو وقعت شي حاجة وما تدخلش يمشي للحبس، واخا يديرها تليفون غادي يعرفوا لا هادوك ولا هادوك. انت عندك عساس فابور escorté لك هذاك الطوبيس وغادي فيه وعاس عليه والناس مطمئنة حيت انت معاهم، وتجي وتبدا تخلص منه. في كاينه هادي وانت كتهز les personnes debout، الطوبيس عارف تمزفت وتجي تقول لي خلص. ما مقبولة. والوصيه ديالي شتي ملي تشوف les places assises كيهزوا الناس وكيتخلص منك، عرفتي اش غدير ليه؟ ديه حتى ال terminus وعاود طلع في الاخر اللي شاد النوبة وخلص البلاصة ديالك. une fois يعمروا الكراسة قول لي ما تطلع حتى واحد، فضينا وكل واحد يدي طوبيس ويجيب ويدير لهم faillite. هذا هو العمل اللي درت فيه انا مع الشركة اللي كانت مصبوغه الصفر في الدار البيضاء. كانت البساله، كانت مولاتها وحده مصيبة كحلة، وفيها واحد عاوتاني كيجي المرشي باسل، لانه كان دار accident mortel وشدوه gendarmerie ولا تيحقد على ال gendarmerie.